السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نستغلوا علب الكانيط الفارغه وكيفاش غادي نزينوها. خليكم معايا في الفيديو باش تشوفوا الطريقه وشنو غادي نحتاجوا. اذا على بركه الله اليوم غادي نحتاجوا في هذا التزيين بيستولي، الشمع، مقص، مغناطيس. انا خديته مغناطيس او العيار، انا خديته من هاد الديكورات ديال الثلاجه. وكذلك غادي نحتاج ورق الزبدة او ورق الطبخ، هذا متوفر في كل بيت.